لحظة واحدة، لحظة واحدة فقط من الصدق المطلق يمكن أن تنهار كل الأقنعة اللي أنت بنيتها طول حياتك. المراية ليست مجرد سطح عاكس من الزجاج والفضة، المراية هي أول عتبة نحو التحرر. لكن السؤال الحقيقي مش شايف إيه في المراية، السؤال الحقيقي هو هل لديك الشجاعة إنك تشوف؟ في فلسفة قديمة منسوبة للعقرب. العقرب لا يهاجم إلا عندما يهدد، لا يتحرك إلا عندما يعي محيطه بالكامل، لا يلدغ إلا عندما يعرف بدقة أين هو ومن حوله. هذا هو الوعي الخام، الوعي البدائي، الوعي الذي يحفظ الحياة. لكن البشر، نحن مختلفون. نحن الكائنات الوحيدة على هذا الكوكب التي يمكنها أن تعي أنها تعي. نحن الكائنات الوحيدة التي يمكنها أن تقف أمام المرآة وتسأل: من أنا؟ وهذا السؤال، هذا السؤال البسيط المخيف، هو أول خطوة نحو التحرر. لكن دعني أخبرك بشيء: معظم الناس لا ينظرون إلى أنفسهم أبدا، هم ينظرون إلى صورة مركبة، مشوهة، مفلترة من توقعات الآخرين. تخيل معايا أنت تقف أمام المراية كل يوم، لكنك لا ترى نفسك. ترى ما تعتقد أن الآخرين يرونه فيك، ترى ما تتمنى أن يراه الآخرون فيك، ترى ما تخاف أن يراه الآخرون فيك. لكنك أنت الحقيقي الكامن خلف كل هذه الطبقات، أنت غائب. إيكهارت تول في كتابه قوة الآن يقول: معظم الناس يعيشون في سجن من صنع أفكارهم، ولا يدركون أن المفتاح في أيديهم. المفتاح هو الوعي، الوعي بأنك لست أفكارك، لست مشاعرك، ولست حتى القصة التي ترويها إلى نفسك. أنت الشاهد، أنت المرآة نفسها، لا الصورة المنعكسة. في عام 1970 أجرى عالم النفس جوردن جالوب تجربة بسيطة لكنها كانت ثورية. وضع مرآة أمام شمبانزي وانتظر. في البداية تصرف الشمبانزي وكأن الصورة في المرآة كائن آخر. هاجمها، حاول التواصل معها، لكن بعد أيام حدث شيء مذهل. بدأ الشمبانزي يستخدم المرآة ليفحص أجزاء من جسمه لا يمكنه رؤيتها بشكل مباشر. لقد أدرك أن الصورة في المرآة هو، وهذا ما نسميه التعرف على الذات، وهو مستوى من الوعي نادر جدا في مملكة الحيوان. فقط الشمبانزي والدلافين والفيلة والغربان لديهم هذه القدرة، لكن البشر لديهم شيء أعمق. نحن لا نتعرف على أنفسنا فقط، نحن نعي أننا نتعرف على أنفسنا. نحن لدينا القدرة على التساؤل: من أنا حقا؟ ما هي قصتي؟ أين أنا في رحلة حياتي؟ وهذا الوعي المضاعف هو ما يفصل الإنسان الواعي عن الإنسان النائم. دلوقتي خليني أقولك عن أربع مرايا يجب أن تقف قدامهم لو كنت عاوز تعرف نفسك بجد. المراية الأولى مراية القدرات. اقف قدامها واسأل: ما الذي أستطيع فعله فعلا؟ لا بالأوهام، لا بالأحلام الوردية، لا بما تتمناه، بل بواقعية مطلقة. ما هي مهاراتك الحقيقية؟ ما هي قدراتك الفعلية الآن في هذه اللحظة؟ هذه المرآة لا تكذب، وإذا كنت صادق معاها هتوريك الحقيقة الخام. المراية التانية مرآة القوة والضعف. هنا عليك أن تكون شجاع، أن تعترف بنقاط ضعفك بلا خجل، وأن تعترف بنقاط قوتك بلا غرور. الضعف ليس عيب، الضعف هو خريطة تخبرك هذا هو المكان الذي تحتاج فيه إلى النمو. والقوة ليست للتفاخر، القوة هي المسؤولية، مسؤولية إنك تستخدمها في المكان الصح للهدف الصح. المرآة التالتة مرآة العيوب والمميزات. هذه المرآة تكشف شخصيتك، ليس فقط ما تستطيع فعله، بل من أنت في جوهرك. عيوبك ليست نهاية العالم، عيوبك جزء منك، جزء من قصتك، جزء من رحلتك. ومميزاتك ليست مصدر تفوق، بل مصدر قيمة. أنت لست مثاليا ولن تكون، لكنك كامل بكل عيوبك ومميزاتك. المرآة الرابعة مرآة المكان والبيئة. أين أنت؟ لا جغرافيا فقط، بل في رحلة حياتك. ما هي بيئتك؟ ومن حولك؟ ما الذي يؤثر عليك؟ هل أنت في مكان يساعدك على النمو؟ أم في مكان يسحبك لأسفل؟ معرفة مكانك هو أول خطوة نحو الحركة. لا يمكنك أن تذهب إلى أي مكان إذا كنت لا تعرف أين أنت الآن. دلوقتي بعد ما وقفت قدام المرايا الأربعة، بعد ما شفت نفسك بوضوح، تيجي الخطوة التانية: حصن عقلك. لأن هناك قوة خارجية كتير تحاول باستمرار إنها تشوه مرايتك. آراء الناس، توقعات المجتمع، أحكام الآخرين، كلها محاولات لفرض صورة عليك ليست صورتك الحقيقية.
وإذا سمحت لهذه القوة أن تأخذ مساحة أكبر من حقها الطبيعي، ستفقد نفسك. ستصبح انعكاسا لتوقعات الآخرين، نسخة مشوهة من شخص لم تختر أن تكونه. لذا حسن عقلك. حسن عقلك بالفهم أولا. افهم من أنت، افهم قصتك، افهم رحلتك. وعندما يأتي أي صوت خارجي، أي رأي، أي حكم، هتعرف بدقة هل ده يخصني أم هو مجرد ضوضاء. حياة الآخرين ليست مقياسا لحياتك. رأيهم فيك ليس حقيقة مطلقة. كل ما يخصهم ويؤثر فيك عقليا، افحصه، قيمه، ثم قرر: هل أعطيه مساحة من عقلي؟ لأن عقلك ليس صالة عامة، عقلك قلعة، وانت البواب اللي بيحميها. من هنا تبدأ الرحلة الحقيقية، من الفوضى للوضوح. ده هو شعارنا ودي هي رحلتنا. الفوضى هي الحالة الطبيعية عندما يعيش الإنسان بلا وعي، عندما تترك الآخرين يرسمون صورتك، عندما تهرب من المرآة. لكن الوضوح يأتي عندما تقف وتنظر وتسأل: من أنا؟ أين أنا؟ ما هي قصتي؟ المرآة ليست عدوك، المرآة هي أقوى أداة لديك، لأنها لا تكذب، لا تجامل، لا تخدع. المرآة تعكس الحقيقة، والحقيقة هي أول خطوة نحو التحرر. فهل لديك الشجاعة أن ترى؟ الفيديو ده هو أول محطة في سلسلة رحلة الوعي، سلسلة كاملة هنستكشف فيها معا خريطة الوعي الذاتي خطوة بخطوة. كنت مستعد لهذه الرحلة؟ اشترك في القناة وفعل الجرس، واكتب في التعليقات: أنا على أول الطريق. وإلى اللقاء في المحطة القادمة.